البدايات السهلة بتخلق إنسان عادي، لكن البدايات الصعبة بتخلق شخص استثنائي، بتخليه يشوف المنحة في عز المحنة، وبتخليه يحول هزائمه لانتصارات. إذا امتلك الإرادة والقوة وما انكسر، وكان عنده رؤية واضحة لوين بده يوصل. هذا الكلام مش عشان تصحى الصبح وتسمعه لنفسك بجو التنمية البشرية، هذا الكلام عشان تتذكره دوما وانت بتقرأ تفاصيل قصتنا، قصة شعبنا وأبطالنا زي نضال وأمثاله. قصة فلسطين اللي خلال ال100 سنة الأخيرة كانت صعبة، لكنها في كل مرة كانت أقصى من الظروف وأصعب على الانكسار. وسنة 1917 كانت سنة محورية في تاريخ نضال، مش لأنه انولد فيها بس، ولا لأنه كان فيها وعد بلفور، بل لأنها كانت السنة اللي خسرنا فيها القدس وسقطت بإيد الاستعمار البريطاني اللي سموه بعدين انتداب، بعد ما كانت بإيد المسلمين لمدة 673 سنة. قبل نهاية الحروب الصليبية وصل المستعمرين القدس، بس ما كان سهل. شفنا كيف دخل اليهود لأرض فلسطين بحجة الزراعة، كيف تعاملوا أهل الأرض بأرضهم وما رضيوا يبيعوها. لكن رغم صمودهم ورغم رفض السلطان عبد الحميد لهجرة اليهود، إلا أنه الصهيونية العالمية قدرت تزرع خنجرها بأرض فلسطين، وبدأ مسلسل النضال أمام مشروع استعماري احتلالي عالمي. هذا الطريق رح ينرسم من البداية، من طفولة نضال. طيب خلينا نلعب هاللعبة. أنا بدي أعطيكم موقف وأنتم حاولوا توصفوا شعوركم لو كنتوا بهديك اللحظة. شو شعورك إنك تكون ساكن في قرية كل سكانها بيعرفوا بعض منيح، وبتعرف إنه البيت اللي قبالكم فاضي لأنه أصحابه مسافرين فترة طويلة. تصحى الصبح عشان تطلع على الدوام، ولما تطلع من البيت تكتشف إنه البيت اللي قبالكم في حركة مش طبيعية، شكله في جيران جداد سكنوا فيه. بس بعد لحظات وأنت بتطلع هيك بتشوف بالبيت، بيكون واضح إنه الموجودين مش أصحاب البيت، وبنفس الوقت مش مبين عليهم حرامية أو زعران، مبين عليهم أجانب شقر وعيون زرق. تروح بدك ترحب فيهم، تسلم عليهم حتى تتعرف عليهم، ويرفضوا يفتحوا لك الباب. وبتطلع حواليك بتكتشف إنه في حركة غريبة في الشارع، في عسكر أجانب موجودين في المنطقة وجايين باتجاهك من آخر الشارع، بس برضه ما بيشبهوا سكان المنطقة أبداً، شقر كتير وعيون زرق. وصلوا لعندك ورفعوا البارودة بوجهك وبيحكوا لك بصوت عالي انت شو بتسوي هون؟ هاي منطقة عسكرية. طبعا هو الحكي بالانجليزي، بس انت متعلم لك كلمتين وقدرت تفهم نوعا ما، بس مش قادر تستوعب شو اللي بيصير. هو اللي جوا مين؟ وهدول العسكر مين؟ وايش فيه؟ بتبلش تحس بالقلق والخوف، مش بس على حياتك ولا على مستقبلك انت، بل على حياة ومستقبل عيلتك، اهلك وجيرانك وكل بلدك. بتحاول انك تستوعب الامور وتحكي معلش الزمن كفيل يكشف كل اشي. وانت بالطريق العسكر بكل مكان، البلد قايمة قيمتها. ايش في يا عمي؟ بهاي اللحظة بالتحديد شو شعورك اللي بتكون حاسس فيه؟ طيب خليني اساعدك واختصر عليك. شعورك رح يكون مزيج من الخوف والترقب واستغراب وتوتر، انزعاج وشعور انه الارض تبدلت، وانه في لحظة تاريخية صارت شايفها قدامك بس مش قادر تفسرها. هذا الشعور تحديدا وصل عند ابو نضال. الزلمة شك بحاله وسأل جيرانه واصحابه اللي اجوا يباركوا له بابنه نضال، سألهم ايش فيه؟ حكوا له انت ما وصلتك الاخبار؟ حكى لهم لا والله يا عم، انشغلنا اخر فتره بنضال مش مخليها نعرف ننام ومش شايفين الفضاء، لا انا ولا امه. فجاوبوا صاحبه ابو سالم، والله يا ابو نضال البلد كلها مش شايف الفضاء، شكله وعد وزير الخارجيه بلفور صار واقع. ابو نضال بيحكي له يعني هدول الشقر هم البريطانيين ولا اليهود؟ فبرد عليه ابو سالم، اللي قبالك هدول بيكونوا افراد من الجيش البريطاني بقياده ادموند الليمبي، اللي هو ابو نضال بيحكي له اكلنا هوا راحت البلد. ابو سالم راح رد عليه بيحكي له يعني ابو نضال ما تكونش متشائم هيك، بريطانيا هي الدوله العظمى واحنا هيك راح نكون تحت حمايتها، احسن ما نكون تحت الدوله العثمانيه. ابو نضال صارت النار تغلي جواته، صفن بابو سالم المسالم وقال له هسه صارت بريطانيا احسن من الدوله العثمانيه؟ طب ليش مثلا ما نكون احنا اصحاب البلد واحنا اللي نحكمها؟ ليش جايين هدول من اخر الدنيا يحكمونا اصلا؟ وفوق كل هاد يعطوا بلدنا لليهود اصلا مش إلنا. اللي هو ابو سالم بيحكي له بس هدول الانجليز راح يساعدونا نتطور ونتفوق بدل التخلف اللي كنا عايشينه مع الدوله العثمانيه. ابو نضال عصب بيحكي له بس هذا يعني احتلال. ابو سالم بيحكي له لا مش بالضروره، الاسم الادق هو انتداب وراح يكون مؤقت. فابو نضال بيحكي له ما هو لو كان الموضوع بيننا وبين الانجليز نتفاهم، بس شو دخل اليهود بالنص؟ ابو سالم بيحكي له صراحه مش عارف، الوضع غريب، عددهم قاعد بزيد شوي شوي، نسبتهم زادت في بلادنا عن 8%، يعني
وصلوا ل 55,000 يهودي تقريبا. بهديك الفترة كان الانتداب البريطاني واصل فلسطين بعد معارك صعبة خاضها في غزة، لكنه استطاع لاحقا أن يدخل من جهة بير السبع. والقائد الإنجليزي الليمبي دخل القدس بعد شهر من إصدار وعد بلفور، وتحديداً في 9/12/1917، وأعلن بداية الانتداب البريطاني على فلسطين وحكى: الآن انتهت الحروب الصليبية. هي مش الحروب الصليبية خلصت من 800 سنة؟ هم هيك كانوا شايفين الصراع، وهيك بلش وهيك مستمر. بهداك الوقت انرسمت حدود العالم الجديد بعد ما توقفت الحرب العالمية، وصارت كل دولة بدها تحل مشاكلها لحالها، والمشاكل اللي صعب تحلها الدولة بتتولى مهمتها عصبة الأمم. أما العالم العربي فتأسست ملامح دول فيه لأنه كله كان واقع تحت الاستعمار الأجنبي. أما فلسطين فالأمور ما كانت تبشر بخير ولا من أي ناحية. الله يكون بعون ابنك على اللي جايين. هاي كانت ردة فعل نضال الجد لما شاف نضال الابن وهو بخطو خطواته الأولى بالمشي. فابنه خالد رد عليه: يعني يابا أنا لما كنت بعمر نضال أبوك هيك كان يحكي لك؟ قال له أبوه: الصراحة يابا لا، بس هلأ الوضع جد غير. فرد عليه أبو نضال: يابا الموضوع مش هيك، الناس لسه فيها خير وهمها على أهلها وبلدها، بس هاي الأيام البلاد بطل وضعها زي قبل. أي أنت مش شايف كمية الناس الغريبة اللي بتمشي بالشوارع؟ مش شايف كمية العسكر الإنجليز المسلحين اللي بيتحركوا بمجنزراتهم وآلياتهم العسكرية؟ مش شايف كمية اليهود اللي بلشت تزيد شوي شوي؟ أي مش شايف مستوى الخداع اللي بتعمله فرنسا وبريطانيا بالعرب؟ بالمقابل شوف مستوى الوعود اللي بتقدمه لليهود. مش شايف إنه هذا الحكي كله راح يكون على حسابنا؟ أبو نضال وقف قدام أبوه ومسك طرف شواربه، وهاي الحركة معناها عند العربي وعند الفلسطيني إنه راح يحلق شواربه إذا ما بيوفي باللي بده يحكيه، بمعنى إنه نقضه للوعد تنقص من رجوليته. المهم مسك أبو نضال طرف شاربه وأقسم قدام أبوه وابنه إنه إذا بصير أي تنازل في البلد أو ضعف أو تخاذل فما راح يمر إلا على جثته وجثة كل مناضل شريف بهاي البلد. ابتسم أبو نضال الجد ابتسامة حلوة بينت فيها نص أسنانه المكسرة، وحكى: والله نيال ابنك فيك. أي مش بس الله يكون بعون ابنك، الله يكون بعوننا كلنا على اللي جايين. هاي اللحظة العفوية اللي كانت في عائلة أبو نضال تكررت عشرات ومئات المرات بين أفراد وعائلات المجتمع الفلسطيني بهداك الوقت، تحديداً بعد بداية الانتداب البريطاني، لما بلش المجتمع يحس إنه طريق المؤتمرات والمعاهدات مش قاعدة بتجيب نتيجة، وإنه صار الوقت اللي الشعب يدافع عن نفسه بنفسه، لأنه على وشك يخسر أرضه. في الوقت اللي كان كل العالم مشغول بتصفية حسابات نهاية الحرب العالمية الأولى، والدولة العثمانية خلص سقطت وتقريباً انتهت فيها الخلافة، والدول العربية تقسمت وصارت كلها تحت الانتداب، وفي بعضها كان في ثورات داخلية وهي بتحاول تسعى للاستقلال وترفض الانتداب. لكن فلسطين تحديداً كان الخطر عليها مضاعف، كانت بتحاول تحافظ على عمقها العربي والإسلامي. وعشان أوضح لكم الموضوع أكثر خذوا هالمثال. أبو سالم وصلته دعوة للمشاركة في المؤتمر العربي الفلسطيني الأول اللي انعقد في القدس سنة 1919، وهو الأول من نوعه للحركة الوطنية الفلسطينية، ومثله مثل 7 مؤتمرات انعملت على مدى 10 سنوات كانت بتطالب بإلغاء وعد بلفور وإيقاف الهجرة اليهودية ووقف بيع الأراضي لليهود وبإقامة حكومة وطنية فلسطينية منتخبة عن طريق مجلس تشريعي فلسطيني. يا أخي شوف هالمطالب ما أحسنها وبنفس الوقت ما أقدمها، بس لما تعرف شو المطلب الأخير بتعرف إيش الواحد منهم زبط. قالوا بيطالبوا كمان بالدخول في مفاوضات مع البريطانيين لعقد معاهدة عشان تؤدي لاستقلال فلسطين، إنه يعني معقول؟ المهم أبو سالم قضى سنة زمن بين مؤتمرات ومطالب وتوقيع ونقاشات، وما وصلت نهاية السنة إلا والدفعة الثالثة من المهاجرين اليهود من مختلف أنحاء العالم وبرعاية بريطانيا وصلوا فلسطين. بوصلوا فلسطين عن طريق ميناء يافا رغم كل محاولات أبو سالم واللي معه، واستمروا بمطالبة بريطانيا بتحقيق مطالب الشعب الفلسطيني. وكان على رأس فريق المفاوضات رئيس اللجنة التنفيذية للمؤتمر الفلسطيني موسى كاظم الحسيني. بريطانيا كانت تماطل وعاملة زي ما تحكي تنفيسة عشان الفلسطينيين ما يغضبوا، بس خطهم مع اليهود كان واضح بالنسبة لهم وحتى أكثر من اليهود نفسهم، لدرجة أن وزير الخارجية بلفور بعت رسالة في نفس السنة إلى الحاكم العام للهند البريطانية، ما هي بريطانيا بهذاك الوقت برضه كانت مستعمرة الهند، بنقول لكم أقوى دولة بالعالم. فشو بيحكي بلفور في رسالته؟ بالنسبة لفلسطين نحن لا نقترح حتى استشارة السكان الحاليين للبلد. إن القوى الأربعة الكبرى، قصده على اللي انتصروا في الحرب العالمية الأولى، بريطانيا وفرنسا وأمريكا وإيطاليا، ملتزمة بدعم الصهيونية سواء كانت على حق أو باطل، حسنة أو سيئة، فجذورها عميقة في تقاليد الماضي وفي احتياجات الحاضر وفي آفاق المستقبل، وهي أعظم بكثير من رغبات 700 ألف عربي يسكنون الآن في هذا البلد القديم. شايفين كيف هم شايفيننا من زمان؟ نظرتهم ما تغيرت، بس دايما في عنا حدا زي أبو سالم مصر إنه في أمل معهم
هات نشوف اخرتها معه. على أرض الواقع شعور الإحساس بالخطر كان منتشر في المنطقة كلها، وكانت أول شرارة بتدل على بداية الانفجار لما اندلعت أول مواجهة في القدس عند باب الخليل بين مجموعة فلسطينيين اللي هم أصحاب الأرض من جهة والقوات البريطانية ومجموعة يهودية من جهة ثانية. صارت بالضبط بتاريخ 4/4 عام 1920، سميت ثورة موسم النبي موسى، وهذا موسم كان متعارف عليه عند الفلسطينيين من عهد صلاح الدين الأيوبي بعد تحرير القدس من الصليبيين، وبالتزامن مع عيد الفصح عند المسيحيين. فكان الهدف منه انه يكون في تواجد اسلامي في نفس فتره التواجد المسيحي في المدينه، وكان في تواجد عظيم للمسلمين عند مقام النبي موسى شرق القدس وفي ساحه المسجد الاقصى. يعني مشهد عظيم كان بيصير كل سنه من ايام صلاح الدين. متخيلين حماسه المشهد كيف بتكون؟ طبعا هذا الموسم انتهى بعد احتلال القدس عام 1967. المهم بهديك السنه عام 1920 اجتمع المسلمين زي كل مره، بس الاختلاف كان انه المجتمع الفلسطيني شاعر بتهديد كبير. فلما كان الفلسطينيين متجمعين عند باب الخليل، معظمهم كانوا من الخلايلة، كان واحد بخطب فيهم اسمه الشيخ أمين الحسيني وبيحمس فيهم ضد الاحتلال البريطاني والمشروع الصهيوني. فقامت حركش فيهم شوية شاب يهود شكله ما أعجبهم الحكي، والخلايل وشاب القدس دمهم خلقة مولع، فما سكتوا لهم وأعطوهم اللي فيه النصيب. بس القوات البريطانية ما سكتت، أطلقت النار على تجمع الفلسطينيين وأخلت الساحة، لكنها بنفس الوقت أغلقت المدينة. وأجت من الجهة الثانية مظاهرة اليهود، فزي ما بيحكوا دبكت وولعت يعني. واستمرت الثورة لمدة 4 أيام فقط، لكن سقط فيها 9 قتلى من اليهود وانجرح 200 واحد، بينما استشهد 4 فلسطينيين وجرح منهم 24 واحد. وسلطات الانذار البريطاني اعتقلت عشرات الشبان واعتقلت رئيس بلدية القدس، وحاولت تعتقل كمان مفتي القدس أمين الحسيني بعد ما اتهمته أنه هو المحرك الرئيسي للثورة، لكنه قدر أنه يهرب وهم بينقلوا للسجن بمساعدة بعض الشبان، فهرب لمدينة الكرك في الأردن وبعدها لدمشق في سوريا. لكنه قدر يرجع بعدين بعد ما أسقطت الإدارة المدنية الحكم عليه. وعلى سيرة الأردن صحيح، بعد يومين من اندلاع ثورة النبي موسى كان في تحرك شعبي من عشائر شمال الأردن اللي كانت بتطالب بنفس مطالب الفلسطينيين بالحرية والاستقلال، وبترفض وعد بلفور والهجرة اليهودية. بس ما اكتفوا بالحكي النظري والشجب والإدانة والمؤتمرات، بل تبايع شيوخ العشائر الأردنية على نصرة فلسطين بالقتال، وهذا اللي صار فعلاً. بعد أيام قليلة تحركت مجموعة من شيوخ العشائر وشبابها لنصرة إخوانهم في فلسطين، وعلى رأسها عشيرة العبيدات. وصلوا لمنطقة اسمها سمخ قرب طبرية، لكن الطيران الإنجليزي اكتشف تحركاتهم، وبالرغم من الفرق بين القوة العسكرية إلا إنهم ما استسلموا وخاضوا معركة اسمها تل الثعالب، استشهد فيها مجموعة من الشباب كان بينهم شيخ عشيرة العبيدات الأردنية الشيخ كايد مفلح العبيدات، وتم اعتباره أول شهيد أردني على أرض فلسطين. هاي الأحداث المتلاحقة بلشت توصل لمسمع أبو نضال وأهل القرية كلهم. واضح إنه الناس بطلت ترضى تسكت عن حقها وما بترضى بالحلول السلمية فقط، بل مستعدة تعمل أي شيء لحتى تتحرك. وبرضه هاي الأحداث ضغط على حكومة الانتداب البريطاني وخلتها تحول حكمها العسكري إلى حكم مدني. هي ما فرقت كثير يعني، بس شو عملت؟ عينت سياسي بريطاني صهيوني من عائلة يهودية معروفة بالاقتصاد والتجارة اسمه هاربرت صموئيل، وعينته مندوب سامي. وصول هذا الشخص لمنصب زي هيك خلاه يحول مشروع سيطرة اليهود على الأراضي الفلسطينية من فكرة وتشجعهم إلى تطبيق على أرض الواقع. وهاي الإجراءات اللي بلشوا يشوفوها الناس زي أبو نضال وأبو سالم وخلتهم يحسوا بالتوتر أكثر وأكثر. وزي ما كانت الأمور متوترة في القدس، برضو كان الوضع هيك في يافا. كانت دائما في مسيرات استفزازية من اليهود، وكانت السلطات البريطانية دائما بتحميهم وبتمنع الفلسطينيين انهم يقربوا عليهم. وما سمعت ولا انتبهت للاحتجاجات اللي كانت تكتبها الجمعية الإسلامية المسيحية اللي كانت متصدر النضال الوطني بهداك الوقت، وحاولت كثير انها تخاطب السلطات البريطانية، لكن كل هذا كان على الفاضي. لحد ما اجى يوم 1/5 عام 1921 كان في مجموعة يهود شيوعيين هاجروا جديد لفلسطين وكانوا عاملين مسيرة للاحتفال بيوم العمال. وبهداك الوقت كانت هاي ثقافة شيوعية غريبة على الشعب الفلسطيني اللي ما كان عنده اصلا هيك احتفال. بس المشكلة انه صار في خلاف بينهم نفسهم، وتدخل العسكر الانجليزي وفرقهم. مجموعة منهم اتجمعوا مع بعض وقرروا انهم ما يسكتوا، بس بمين بدهم يفشوا شغلهم هالمرة؟ قرروا انهم يدخلوا على حي المنشية في يافا، واحد من اشهر واكبر الاحياء العربية في المدينة، ودخلوه هم شايفين حالهم ومناخيرهم بالسماء وهم رافعين الاعلام الشيوعية، وانتشر خبرهم في كل يافا. هاي الحركة استفزت ابو نضال وجيرانه واصحابه وسكان المدينة كلها. وزي ما بيقولوا الفلسطينيين كانوا بيستنوا هاي اللحظة على نار، لانه الغل اللي في قلوبهم بطلوا قادرين يكبتوه. وولعت الدنيا لما بلش اليهود يتحركشوا بالسكان ويستفزوهم واعتدوا عليهم. وبهداك الوقت انقتل 30 يهودي واستشهد 10 فلسطينيين. وبعد 3 أيام من القتال هاجم اليهود مجموعة عمال عرب ومجموعة مدنيين كمان، وقتلوا 50 واحد منهم بطرق بشعة. إشي حرقوه حرق، وإشي رموا عليهم قنابل يدوية، وفي مجموعة قتلوهم بالسكاكين وشوهوهم وعذبوهم، وكان في منهم أطفال، وكان في حالات اغتصاب للنساء كمان.
هذا المستوى من العنف كانت أول مرة توصل له فلسطين. الناس بلش جزء منها يخاف وجزء منها يغضب بزيادة. وبعد 5 أيام من اندلاع الثورة تجمع تقريباً 3000 شاب من المناطق حوالين يافا، وجمعوا كل إشي بيطلع بإيدهم من بواريد وعصي وسكاكين وأدوات زراعية، وراحوا للمنطقة اللي صارت فيها المجزرة ووقفوا على باب المستعمرة اليهودية. وعلى باب المستعمرة وقف أبو نضال وصاحبه كل الناس المتجمعة وبلش يحمسهم. تحمست الناس ودخلت على المستعمرة وبين عينيها إنها بدها تطرد اليهود منها. بس كمان كان متوقع تدخل الجيش البريطاني وأطلق النار بشكل عشوائي على العالم المتجمع، وخلال لحظات بس قتل أكثر من 60 شخص. وتفرقت جموع الناس اللي كان أمامها جيش مجهز بكل أنواع الأسلحة المتطورة بهذاك الوقت، وطاردوا كل الثوار واعتقلوا القيادات اللي حركتهم، وحكمت عليهم بالسجن لسنوات طويلة ونسفت بيوتهم. استمرت الثورة لمدة 16 يوم وسجلها التاريخ باسم ثورة يافا، وكانت ثاني ثورة بخوضها المجتمع الفلسطيني لحتى يدافع عن أرضه أمام مجموعة من المهاجرين اللي ما كانوا يعرفوا قيمة هاي الأرض، واللي لولا انحياز القوة البريطانية لهم واستخدام القوة المفرطة كان مستقبل يافا تغير بشكل كبير. بتذكرين أبو عارف تبع الجرايد؟ بيجي أبو عارف بيوم من الأيام بزور أبو نضال ببيته، كانوا قاعدين قاعدة زي هاي القعدة. دخل على أبو نضال وهو بينادي عليه: تعال يا أبو نضال وشوف هالخبرية، اليهود ختموا مؤتمرهم الثاني عشر في أوروبا. 12 مؤتمر يا حج وما حدا حاكي معهم وحكي لهم وين رايحين. بقول له أبو نضال: طب شو قررت هالمؤتمر؟ فراح رد عليه أبو عارف وحكى له: خد عندك الترحيب بوعد بلفور، إقامة مشاريع استيطانية في فلسطين، وتأسيس صندوق مالي لتمويل هاي المشاريع، وعقد صفقة شراء أرض مرج بني عامر. قال له: إيش وقف عندك؟ قاطع أبو نضال ورد عليه: زي ما سمعت، شراء أرض مرج بني عامر. طبعا مرج بني عامر للي ما بيعرف واحد من أجمل وأخصب الأراضي الزراعية في شمال فلسطين، مساحته 350 دنم، وبحسب كتب المؤرخين فهذا المرج كان مملوك لعائلة لبنانية ثرية، وهم من أصل لبناني من الروم الأرثوذكس، وهم لوحدهم كانوا سبب في بيع 400 ألف دنم من اليهود بما فيها مرج بني عامر، وكان لهم دور الأبرز في فترة العشرينات في تسريب الأراضي العربية لليهود زي ما حكينا في الحلقة الماضية. هلا بيجي واحد راسه مربع بيحكي لي: ايش قصدك؟ انه الفلسطيني ما باع ارضه وانه اللبناني المسيحي هو اللي باعها؟ زي هذا الشخص اللي طموحه بالحياة يكون ذبابة إلكترونية، ما بيكون بفهم الحقائق التاريخية اللي حكيناها في الحلقة عن تنوع المجتمع الفلسطيني في هذاك الوقت. كان متنوع في الوطنية وفي الالتزام وبالدين وبالمستوى المعيشي وبحبه للأرض كمان. فبدل ما نحكي الفلسطيني باع أرضه، بالحقيقة الفلسطيني بالنهاية خسر أرضه. زيارة أبو عارف لبيت أبو نضال تحولت مع الوقت إنه كل أهل القرية بتجمعوا في بيارة أبو نضال، وصارت زي ديوانية بتنحكى فيها أخبار القرية، وبتفقوا بين بعض كيف بدهم يتحركوا، وعملوا زي نظام تكافل بينهم، اللي بده يتجوز بجوزوه واللي بيجي ولد بنقطوه، اللي بده يبرز مهاراته قدام مخاتير القرية بجيبوه. مرة حدا بلقي شعر، ومرة حدا بيعزف على الناي أو العود، ومرات مجموعة شاب بيجي يدبكوا وبنزلوا هالمخاتير يدبكوا معهم، وما حدا كان يستحي. ورغم أجواء الفرح والتكافل اللي كانت موجودة، برضه في كمان أجواء جدية كان بطلها أبو عارف، اللي بيجي كل أسبوع وبعطيهم حصاد إخباري لأهم أخبار البلد والعرب والعالم. يعني كلهم بتذكروا لما أبو عارف حكى لهم خبر تأسيس هيئة الإذاعة البريطانية سنة 1922 اللي هي نفسها البي بي سي، وحكى لهم شو في أخبار على الراديو. مساكين ما كانوا يعرفوا إنها راح تعيش 100 سنة وتنسى تحكي إنهم أصحاب الأرض، أو مش تنسى، هو إعلان البريطاني بالنهاية. وبرضه ما بنسوا لما حكى لهم عن انهيار الخلافة العثمانية سنة 1924 وإنه أتاتورك صار زعيم تركيا، ولا لما حكى لهم عن بلفور الشخص اللي كان نفسهم يقطعوه بأسنانهم للعمل اللي عملها بالشعب الفلسطيني. هو نفسه أجى سنة 1925 وافتتح الجامعة العبرية في القدس. متخيلين شو اللي كان بيصير؟ مش بس هيك، أبو عارف كان أول شخص بيجيب لهم الجنيه الفلسطيني اللي اعتمده مجلس النقد الفلسطيني سنة 1927، وحكى لهم كيف إنه ثاني يوم من إصداره طلعت مظاهرات لأنه كان في لغة عبرية عليه عشان اليهود يتعاملوا فيه، وأخبار كثير نقلها أبو عارف لكل سكان القرية. بس كل هاي الأخبار ضلت بسيطة لحد ما، هي مش بسيطة بس ما حسوا إنها بتأثر عليهم بشكل مباشر، لحد ما أجاهم خبر إنه في جزء من المسجد الأقصى وقع تحت الاحتلال في سنة 1928. أجى اليهود الظهروا عند حائط البراق وصاروا يحكوا إنه هذا الحائط مكان مقدس لليهود، وبحجة الأعياد اليهودية حطوا مقاعد خشبية ولبسوا لباسهم الديني وبدأوا يصلوا عند الحائط. طبعا هذا بعد سنوات من محاولات التواجد عند الحائط وشراء البيوت القريبة منه. بهداك اليوم الشرطة البريطانية أخلت اليهود وشالت أغراضهم بحجة الحفاظ على الوضع القائم، بس هذا الإشي نبه سكان القدس إنه في خطر بيهدد المسجد الأقصى،
ففكروا ايش ممكن يسووا. اجى واحد من جماعه ابو سالم صاحبه المسالم لابو نضال انه يا عمي خلينا نحل الامور بالتفاهم وبشكل سلمي وحضاري. فاجى المجلس الاسلامي الاعلى اللي كان رئيسه المفتي امين الحسيني، وعمل مؤتمر شارك فيه 800 شخصيه اسلاميه فلسطينيه وعربيه، وطلعوا بقرار تاسيس جمعيه لحراسه المسجد الاقصى، وكمان طلعوا بقرار انهم يرسلوا عريضه لبريطانيا العظمى وعصبه الامم. فشو كان رده فعل بريطانيا العظمى؟ اصدرت مجموعه قوانين سمتها الكتاب الابيض، بدها تحل فيها التوترات اللي قاعده بتصير بالمنطقه. وبهذا الكتاب حكت ان اليهود انتهكوا الوضع القائم بالمسجد الاقصى، يعني تصريح اعلامي خطير. بذكركم بشيء بنسمعه بهاي الايام. المشكله انه بعد سنه وبنفس الوقت رجع اليهود باعداد اكثر، وعملوا مظاهره ضخمه بحجه احياء ذكرى تدمير هيكل سليمان، ولفوا فيها شوارع القدس ووصلوا لحائط البراق. وقفوا عندهم وباعلى اصواتهم صاروا يصيحوا الحائط إلنا ورددوا النشيد القومي الصهيوني، والمسلمين واقفين قدامهم وكل واحد فيهم سامع المسب بدانه، وعين مره بتطلع على اليهود قدامه ومره بتطلع على قبه الصخره اللي صار شايف قديش انها مهدده. طبعا الشرطه البريطانيه بهذاك الوقت كعادتها بتحمي المتظاهرين باعتبار انها مظاهره قانونيه، لكن الصدفه كانت انه ثاني يوم هو ذكرى المولد النبوي، واهل القدس بيحبوا الجكاره وبيعرفوا يختاروا توقيتها ومكانها، فقرروا انهم يعملوا الاحتفاليه عند حائط البراق، المكان اللي نبينا عليه الصلاه والسلام ربط فيه الدابه في ليله الاسراء والمعراج، واللي شايفين انه على وشك انه يروح من بين ايديهم. لكن مشهد الاحتفال الغاضب بتحول الى ثوره غاضبه لما اليهود شافوا انه المسلمين صحيين ومصرين يحافظوا على كل اركان المسجد. طبعا انا متاكد ايامها انه في ناس لمتهم انه يا مسلمين لو لكم ما استفزتوش اليهود كان ما صار اللي صار، سيبوكم منهم هدول. اندلعت ثوره البراق اللي تعتبر اول ثوره ضد تهويد مدينه القدس، واستمرت لمده اسبوعين، وكانت نتيجتها مقتل 133 يهودي واستشهاد 116 فلسطيني. بس المعلومه المهمه اللي لازم نعرفها انه استشهاد معظم الفلسطينيين كان على ايد البريطانيين مش على ايد اليهود، لان هي اللي كانت تتولى مهمه حمايتهم والدفاع عنهم. بعد ما هدت الثورة شو عملت سلطة الإنجليز؟ اعتقلت 1000 فلسطيني وحكمت على 27 منهم بالإعدام، بس بعد فترة قررت إنها تخفف أحكام الإعدام عليهم باستثناء 3 منهم. كانوا هم رموز وقيادات ثورة البراق اللي هم عطا الزير ومحمد جمجوم وفؤاد حجازي، 3 أسماء انحفرت اسمهم في الذاكرة الفلسطينية كأبطال، تسابقوا على أحبال المشانق وهم بيبتسموا واثقين بالطريق اللي مشوا فيها وعارفين إنهم على حق، وتخلدوا في أنشودة سجن عكا طلعت جنازي محمد جمجوم وفؤاد حجازي، جازي عليهم يا شعبي جازي المندوب السامي وربع عموما، محمد جمجوم مع عطا الزيري فؤاد حجازي عز الداخيري، المقدر والتقاديري بحكام الظالم تايع يدمونا، ويقول محمد أنا أولكم خوفي يا عطا أشرب حسرتكم، ويقول حجازي أنا أولكم منها بالرادة ولا المانون. الطفل في بداية حياته بيتخذ قدوات إله وبيقلدها، والنضال كان بيكبر وبشوف مثل هاي الرموز قدامه، إما قيادات بتحارب في الساحات أو شهداء بيستشهدوا وبتخلدهم القصص والكلمات. هيك كانت طفولة نضال. السلام عليكم.